هكذا. سبحان الله. شوف هادي la plage، هادي la plage بين سير شكون، يعني باش نشوفوها مليح. هاديك سير شكون، هادي c'est la ville، هادي c'est la plage تاع شكون. شوف هاديك طلعة، هاديك تاع الدرجة، هاديك طلعة، تشوفو في les escaliers هادوك les escaliers طلع لهنايا، هادوك tout بعد هاديك نروح منها هكذا تروح la plage de مدريد. ها مثل كيف هابطة راك تشوفو فيهم راهم، هذا باقي قدام 406 هادية. عمي عيسى زهير هادون، وهداك محمد، هم هابطين ها مليك. وهادي c'est la plage في مدريد. شوف شحال شابة، شوف شحال شابة. C'est la plage في مدريد. Pourtant اليوم كاين mauvais temps، يبان مهول شوية. انا اللي عجبتني بزاف هادي ما بين la plage مدريد وما بين la plage رشقون. شوفوا ال paysage هذا، شوف هاديك هي الجزيرة تاع ليلى. شوف وهادي entre les deux plages، entre هادو les deux plages كيما وريتكم كنا ندوزو ب les escaliers هادوك. شوف مازالت الفوق، شوف الفوق وراه مازالت الفوق هادو. شوف هادي la corniche، هادي من الفوق، هادي la corniche من الفوق، هادي bonne idée. اسمع شوف la corniche من الفوق. La corniche من الفوق كاين هيك هاد station تاع les véhicules اللي يحبسو، ما هو هداك السيد واقف تما، هداك راه في la corniche. سبحان الله، une vue كيما هادي vraiment وين تصيبها، une vue كيما هادي la غاسي vraiment وين تصيبها. شغل تشبه شغل جو تاع كي تعود في جبل شينو تبان لك تيبازا من تحت. Voilà هادي ليلى، شوف شحال بعيدة، عراك فيها 8 هكتار ليلى، هادي فيها 8 هكتار. شوف شكون نقول يزرب دوكا فيه. اما هبطوا الجماعة، انا راني بعيد عليهم باش نوصلهم. الباقي فيلميني من هنايا قدامها. شوف la vue تاع هادي، c'est وين كنا من هنا، دايما كنا من هنا. اسمع. سي فيديو نقول لك حاجة. حبست نروح علاش؟